حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. طبعا شايفين الحلاوه، بصوا الجمال والحلاوه. بصوا تحفه يا جماعه، طعمها بجد ده تحفه. مشروعنا الجديد بقى، بجد هينجح معاكي جدا. لو اي حد بقى بيعمل مشروع هينجح معاه قوي. بصوا ده بكذا حشو، ايوه مش بحشو واحد بس، لا بصوا في منه مانجا. بصوا الحلاوه، بصوا شايفين بجد يا جماعه تحفه. دايما. ممكن تعمليه بالفستق باللوتس وهنا باي برضو نوع. بصوا ده السيليكون برضو، بصوا عملناه معاكم، بصوا بيتشال بسهوله. بصوا طعمها بجد تحفه، جميله جدا جدا جدا. اهو برضو هعمل معاكم دي اهو. بصوا الجمال بجد تحفه. تعالوا بقى مع بعض نشوف الحشوات عامله ازاي. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ تعالوا بقى النهارده نعمل الترند بقى اللي قالب الدنيا ب 900 جنيه. تعالوا نعمله بقى هنا ايه، في كذا قالب معايا. هنعمل القالب ده، قالب اللي هو الكب كيك، ومعايا الشكل ده برضو. يعني ممكن نعمل باشكال تانية غير اللي انا عملتها معاكم قبل كده. ممكن تعملي باي شكل اللي انت عاوزاه. معايا هنا كنافه بس باختلاف بسيط. معايا هنا جلاش ومعايا كنافه. جلاش طبعا انا حمصته زي ما انتم شايفين كده. بتحمصي عادي الايه الجلاش زي ما انتم شايفين، وبرده الكنافه زي ما انتم شايفين برده. هنا اول حاجه بقى دلوقتي هنمسك القالب كده ونسيحها كده شوكولاته الخام اللي انا بتعامل بيها، وبصراحه حلوه جدا، سما جميله قوي، ممتازه بجد. بصوا هنبتدي نعمل كده. بصوا كده برضو من واحنا طالعين كده. بصوا زي ما انتم شايفين عملنا اهو. ممكن تعمليها بالشكل كده، ممكن كده زي ما انتم شايفين. بصوا تكون كده، وابتدي بقى احطها كده في صينيه عشان ايه هنحطها في الفريزر. ايه الشوكولاته تمسك. اول ما تمسك معايا هبتدي اشتغل بقى في الباقي زي ما انتم شايفين. وهنعمل برضو القالب الجميل ده، الشكل اللي عامل زي النجمه ده. بصوا همسك كده شوكولاته وابتدي اعمل بصوا كده، ابتدي احرك والزيادات انا برميها مش عاوزاها الزيادات. بصوا انا بعمل كده، لو في اي زيادات او اي حاجه بتنزل زي ما انتم شايفين اهو كده اهو كده، عشان يبقى الشكل ده اللي انا عاوزاه. بصوا بقى زي ما انتم شايفين اهو، هدخلها بقى الفريزر تجمد بس الشوكولاته عقبال ما نعمل الحشو بتاعنا. هنا بقى دلوقتي معايا الجلاش. هنحط بقى الصوص بتاعنا، الصوص البوستاشيو زي ما انتم شايفين كده. لازم اهم حاجه تكوني مسيحاه. بصوا بقى جهزنا بقى الجلاش بالبيستاشيو، صوص البيستاشيو. طبعا انا زودت الكميه عشان يبقى صوص البيستاشيو لازم يبقى ايه مغطي الجلاش. او لو هتعملي برضو بيستاشيو كنافه برضو لازم تكون ايه مغطيه كده كلها. بصوا الصوص كله. بصوا هنا انا هقسم بقى الكنافه زي ما انتم شايفين كده. هتبقى معظمها بيستاشيو، صوص البيستاشيو، ومعظمها ايه المانجا، عشان طبعا البيستاشيو اختي عجبها جدا كنافه البيستاشيو. فهنبتدي نحط دلوقتي برضو. سيحت كده، هتقولوا لي سيحت البيستاشيو ازاي؟ هقول لكم. حطيت دلوقتي كده، حطيت مثلا الكميه اللي انا عاوزاها، حطيت شويه زيت وابتدي قلبي بايدك وهتلاقيها ساحت معاكي جدا. جهزنا كده البيستاشيو، صوص البيستاشيو. هنا بقى هنزل معايا اللي هي جيلو مانجا، هنزل بيها زي ما انتم شايفين كده، وابتدي اقلب. بصوا هنا بقى، بصوا اتمسكت ازاي. بصوا
سبتها اقل من 5 دقايق عقبال ما خلصنا بس الحشو. رحنا ايه طلعناه من الفريزر زي ما انتم شايفين كده. هبتدي احط بقى اللي هي اي حشو انت عندك عايزاه حطيه. انا اهو معايا 3 حاجات اهو. زي ما انتم شايفين كده. بصوا هاجي هنا برضو على الوش اروح حاطه طبقه بقى الايه الشوكليت بتاعنا. هغطي بقى الطبقه اللي فوق زي ما انتم شايفين كده. ها ايه رايكم؟ بصوا اهي سهله وبسيطه جدا اهي، ما خدتش من وقت. وهدخلها برضو الفريزر بس نخلص الكميه ونعمل الحشوات بتاعتنا. معايا هنا برضو هعمل ايه حشو الكنافه بالبيستاشيو زي ما انتم شايفين كده. زي ما انتم شايفين كده. اروح عامله ايه كده الصوص على الوش. بص بقى ده مشروع يكسب دهب. لو انت بتعملي مشروع بجد مشروع ممتاز جدا، اعملي بس الطريقه دي وبيع الحاجات دي بجد تحفه، هيعجبهم الطريقه دي بجد جميله. وده الترند بقى اللي نازل بقاله كام يوم بيعملوه بالكنافه والبيستاشيو، وانا عملته قبل كده. ممكن تعمليه برضو بالجلاش عادي جدا، اللي انت حباه اعمليه زي ما انتم شايفين اهو. بصوا يا حبايبي مش لازم الصوص اللي هو البيستاشيو عشان طبعا غالي، واحنا عملنا حاجه برضو على قد الايد. عملنا برضو اللي هو ممكن تعملي بالجيلو مانجا، وممكن تعملي اي الكراميل، ممكن تعملي باللي انت عاوزاه. ايه هو الجيلو مانجا ده؟ هو ده جيلي ولا ده ايه؟ ده جيلو مانجا اللي هو المتحده، يعني مش جيلي؟ لا هو اسمه جيلو مانجا. من عند تجيبيه من عند المتحده، اي مستلزمات حلواني هتلاقي عنده الايه الجيلو مانجا والكراميل والشوكولاته وكله. بصوا بقى شكلها في الاخر عامله ازاي، بجد تحفه وجميله جدا. وممكن تعملوا بقى باشكال مختلفه. وبصوا الجمال بجد روعه، لازم تجربوها بجد. يلا باي باي.